ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، مرحبا بكم toujours كاين جديد. خوتنا اللي كانوا يحوسوا في les commentaires يعني la chambre امايا 2 4 portes، خوتنا رانا جبنا لكم 4 portes. مرحبا بكم معنا، نوصفوكم l'armoire هذه من برا خوتنا اللي راكم تشوفوا فيها، يعني c'est du hêtre، نبقاو toujours في ال hêtre خوتنا، يعني finition تاعها ما شاء الله، اللي فيها 4 portes كيما نقولوا حنايا، finition تاعها ما شاء الله خوتنا. الزجاج تاعها خوتنا fumé، يعني كاع بالسان مخدوم بال biseau كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة شابه ما شاء الله. عندك les poignées تاعها في ال hêtre، finition تاعهم ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. ال métrage تاعها اللي فيها 2 متر 70 خوتنا، يعني حاجة شابه ما شاء الله. وعلى la droite نفتحوا لكم الباب بسم الله، اللي فيها quatre étagères، حاب يقول 5 دفات، finition تاعها لداخل، الباب le haut تاعها كاع بال douze، ال milieu تاعها خاوتنا اللي فيه étagère plus la tringle plus étagère plus tiroir secret داخل، finition ما شاء الله. فيها رايه خاوتنا تركيه ماشي تاع بلادنا. عندك étagère plus la tringle كيما راكم تشوفوا فيه، يعني bien fini ما شاء الله. وعلى اليسار خاوتنا كيف كيف، واش كاين على اليمين كاين على اليسار، quatre étagères plus 5 دفات، finition ما شاء الله. ال côté فيه 60. يعني مرحبا بكم معنا toujours في صفحة اثاث ثقة، toujours كاين جديد خاوتنا. تفضلوا معنا proposer كم les lits تاعها، les lits تاعها كيما راكم تشوفوا فيه لنا خاوتي، capitonnage تاعو يعني كاع ف l'antitache، bien fini ما شاء الله، finition تاعو يعني ما شاء الله. زيدوا تفضلوا معنا خاوتي proposer كم table de nuit، table de nuit فيها tiroir غامق لداخل plus tiroir secret لداخل، فيها ايضا لاطي كيما راكم تشوفوا فيها بها hêtre خاوتي، يعني bien fini. نروحوا لل coiffeuse، coiffeuse تاعها خاوتنا اللي فيها trois tiroirs plus pouf، يعني تولي كبيرو خاوتنا، finition تاعها bien fini كيما راكم تشوفوا فيها. الزجاج تاعها يعني كاع بال biseau ما شاء الله. خاوتنا هاد la chambre فيها plus console، console هادية هايلة كيما راكم تشوفوا فيها، يعني الانسان يحب يحطها مع coiffeuse، يحب ي séparer ها خاوتنا، يحب ي séparer ها هايلة كيفاش تجيك، plus tiroir، الراية تاعها importation خاوتنا. هو السعر تاع امايا 2 4 portes هادية تواسي 21 مليون و800، يعني شغل كيما يقول لك سعر ثابت. وخاوتنا ما تنساوش ال pack هذاك اللي راكم على بالكم به، اللي فيه matelas D 30 sommier coffré porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند. خاوتنا هاد كلش ب 3 ملايين. ومرحبا بكم معنا في صفحة اثاث ثقة، ما تنساوش les j'aime les commentaires و partagez ال maximum باش اللي ما شافش يشوف معكم، وربي يحفظكم. سلام.